وسهلا بيكم في حلقة جديدة من حلقات مساءكم كروي. النهاردة حلقة الجمعة، حلقة ملخص الأسبوع كله اللي هي إيه بتاعت الناس اللي بتحب الكورة. إحنا حلقة التلات للناس إيه عشان بس لازم كل حلقة نقولها عشان الناس الجديدة اللي بتتابعنا وبتاع. هي حلقات يوم التلات بنحكي فيها قصص وحواديت اللعيبة والأندية والمدربين وكل الكلام ده. لو جيت معانا يوم الجمعة هتلاقي إيه الحاجات أو اللي أنت لو مثلا ماتشات فاتتك تاكتكس الماتشات معينة بنتكلم عنها يوم الجمعة. النهارده معانا الأسبوع الكروي اللي بدأ فيه الشامبيونز ليج، هو تقريبا واحد من امتع اسابيع الكرويه بعد الكورونا طبعا، لان احنا هنبدا موسم تشامبيونز ليج جديد. وبقول لكم احنا بنرغي كتير ليه؟ ما تيجوا نشوف الحلقه بتتكلم عن ايه. ورجعنا لكم تاني بقى عشان ناخد كده اول ماتش في الاسبوع اللي كان يوم السبت معانا، وهو ماتش ليفربول وايفرتون. ايفرتون يا جماعه هو متصدر الدوري الانجليزي حاليا بفرق دلوقتي طبعا بعد ما استون فيلا كسب، فهو الفرق بينه وبينه خلاص. يعني استون فيلا لو كسب ليدز يوم الجمعه اليوم اللي هينزل فيه الحلقه هيبقى استون فيلا المتصدر الدوري. فتعالوا ناخد كده ماتش ليفربول وايفرتون. نبص ان في الدقيقه 3 ماني بيحط اول جون ليه بعد رجوعه من الكورونا، لانه اتصاب بفيروس كورونا. اول ماتش يلعبه بعد ما اتصاب يجيب جون في الدقيقه 3 كده، اللي هو ايه، انا عايز اجيب جون. بعدها بقى على طول نشوف ان في الدقيقه 7 فان دايك بيتصاب اصابه بتنهيله الموسم بتاعه تماما، لان جاله قطع في الرباط الصليبي اللي هيخليه يغيب من 7 ل 8 شهور عن الكوره. بعدها الماتش يسكت يعني على 1-0 كده. لا ما ينفع، ما هو ينفعش. ندخل بقى نبص نلاقي ان في الدقيقه 20 هوبا راحت ايفرتون نزعهم التعادل. بعدها على طول نبص نلاقي صلاح في الدقيقه 71 بيشوطها من جوه ال 18 بيشوطها بيوديها في البعيده في ايفرتون، بيخلي النتيجه 2-1. وبعدها طبعا يعني هداف الدوري يسكت. انتوا تفتكروا انت هتسكت؟ يعني لو انت هتسكت انا مش هسكت. لا، هو راح بعدها على طول كالفين لوين يسجل هدف التعادل لايفرتون ويخلي ايفرتون ياخد التعادل بنتيجه 2-2 عشان ينتهي الماتش بنتيجه 2-2. وبعدها بقى نشوف الماتش اللي تقريبا كان نص الناس مستنياه، وهو ماتش الارسنال وماتش السيتي اللي الاستاذ بيلعب التلميذ. وكان ماتش رخم قوي الصراحه. يعني انا كنت اتفرجت لحد الدقيقه 60 وقفلت ومشيت عادي جدا. يعني الماتش كان ممل جدا. ارسنال هي ارسنال كانت ماسكه شوط تاني، بس فين الارسنال اللي شفناها في اول كام ماتش؟ لا ما شفناش حاجه. لقينا ستيرلينج جاب جون في الدقيقه 24 والماتش مات، خلص حرفيا خلص. وكان ماتش ممل جدا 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 جدا. بعدها بقى نخش نشوف الفريق اللي انا بحبه في الدوري الانجليزي، وهو تشيلسي، فريق المفضل بتاعي اللي انتوا اكيد لو متفرجين عليا من اول حلقه هتشوفوا ان انا اصلا بشجع تشيلسي في الدوري الانجليزي. لو بصينا بقى على ماتش تشيلسي وساوثهامبتون هنلاقيه كان ماتش نار زي بالظبط ليفربول وايفرتون. لقينا اخيرا تومي فيرنر بيتألق وبيجيب جونين مع تشيلسي، وبعدها على طول يسكت ساوثهامبتون. لا، داني انجز يروح رازعهم جون. فيا جماعه ايه؟ طب يعني بالراحه. لا، يروح ادمز هو كمان يروح جايب جون لساوثهامبتون عشان تبقى النتيجه 2-2. فيخش هافرتز في انطلاقه سريعه منه عشان يجيب الجون الثالث لتشيلسي. بس ساوثهامبتون مش هيضيع فرصه ان هو ياخد نقطه من تشيلسي ويخلي فاستجارد في الدقيقة 90 يسجل التعادل عشان ياخد النقطة بتاعته من تشيلسي، علشان يكون ماتش نار بجد. اللي ما اتفرجش على ماتش تشيلسي وساوثهامبتون فاتوا نص عمره. ماتش كان رايح جاي، الكرة سريعة، تومي يعني فيرنر قاعد بيجري في الملعب قدام. ماتش كان رهيب يعني. بعد الفاصل بقى نروح على باقي الماتشات وباقي الدوريات. ورجعنا لكم بعد الفاصل عشان نشوف الماتش اللي كان منتظرين فيه بيل يأدي. طبعا كلنا عرفنا هو ماتش مين. هو ماتش توتنهام وويست هام اللي خلص نتيجة 3-3 للفريقين. لقينا تألق تاني كالعادة، يعني هو مش تاني، هو كالعادة من سون وكين. مسيو هاني فرخة، احنا مسمين كين هاني فرخة يا جماعة عشان بس ايه، يعني اللي هيكمل معنا في البرنامج يبقى عارف ان انا لو قلت هاني فرخة بعد كده يبقى احنا بنتكلم على كين وبتاع. المهم احنا شفنا في الدقيقة
1 سون بيسجل اول هدف ليه في الماتش، وبعدها في الدقيقه 8 بنلاقي كين بيسجل، بعدها ب 8 دقايق تانيين في الدقيقه 16 كين بيسجل تاني. اللي هو في ايه يا عم كين يعني، بالراحه على الناس شويه بالراحه. وبعدها نبص بقى على ساوثهامبتون في الناحيه الثانيه كده، نلاقي باليبونا في الدقيقه 82 بيسجل اول جون ليهم، فيسكتوا بقى يعني خلاص هنخسر 3-1 بقى وبتاع. لا، في الدقيقه 85 سانشيز يجيب الثاني، وفي الدقيقه 90 في الوقت البدل الضايع بيجي لانزيني ويسجل الهدف الثالث علشان يخلص الماتش بنتيجه 3-3. وشفنا كوره غريبه جدا من بيل في الدقيقه 74 زي الكوره اللي كان عملها من 9 سنين في اول ماتش رسمي ليه مع توتنهام، بيضيع نفس الكوره تاني في الدقيقه 74 بشكل غريب جدا. كان هو انفراده مع الجون وفجاه لقيناه حطها على شماله بره خالص. بيل لسه بيرجع، لسه بيستعيد مهاراته، وادينا هنشوف بيل ومش عارف. بس الصراحه انا كمين انا مش هشتريه في الفانتسي اتليست يعني اسبوعين 3 تانيين. لو بصينا بقى على استون فيلا اللي مولعه الدنيا، اللي ايه ماشيه كده ايه ترابنديك. الناس يا جماعه من 1930 ما عملوش الرقم ده. اول 4 ماتشات ينتصروا فيهم، ومين يعني كسبوا ليفربول، وبعدها الاسبوع دوت بيكسبوا ليستر سيتي 1-0. يعني مش كده يا جدعان، حرام. النهارده انت استون فيلا لو كسبت الماتش الجاي تبقى متصدر رسمي للدوري، لان ايفرتون تعطلت وقع منها نقطتين في ماتش ليفربول. وبكده نكون خلصنا الدوري الانجليزي. تعالوا نروح على الدوري الاسباني، واللي حصل فيه كان غريب جدا، لان لقينا ريال مدريد خسر من قادش، وبرشلونه بقى يسكت ويستغل الفرصه. لا، هو كمان بيتعاقد قدام ختافي بنفس النتيجه، بنتيجه 1-0. وبنشوف اللوتشو بيولع الدنيا وبيسجل 3 اهدافه مع اتلتيكو مدريد في الموسم دوت. والصراحه اقول النتيجه لنادي برشلونه انتوا اغبياء، والله اغبياء. لا جريزمان شغال ولا بريث وايت شغال، وميسي بيهوهو بس مش قوي. انت ما عندكش غير الواد انسو فاتي بيجري كده شويه وبيموت بعدها بسنه. فغريبه جدا اللي انتوا بتعملوه يا برشلونه. بس ادينا هنشوف اللي هيحصل في الفتره اللي جايه. بعد الفصل اللي جاي ده بقى هيبقى معانا الدوري الايطالي الكالتشيو، يلا استنونا. ورجعنا لكم بقى عشان ناخد الكالتشيو، اي سي ميلان وانتر ميلان، الديربي اللي كان نار. شفنا تألق كالعاده، مش هقول لكم غير كده، كالعاده من ابراهيموفيتش عشان بيسجل هدفين في الماتش عشان يخلي اي سي ميلان يفوز على انتر ميلان. ولوكاكو كده بيحاول في الاواخر يجيب جون، قال يعني هيحاول يلحق التعادل من اي سي ميلان، لكن ثيو هرنانديز منعه من دخول الهدف الثاني ليه، او الهدف الثاني للانتر عموما. تألق طبعا من ثيو هرنانديز. بس يا جماعه اللي يشوف نابولي كده ماشيه والنبي في اي حته يقول لها بالراحه على الفرق في ايطاليا، بالراحه. انتوا ليه ايه اللي عملتوه في اتلانتا ده؟ ادوهم 4-1 في ماتش غريب. الشوط الاول خلص 4 بشكل يعني انا ما كنتش متوقع ده اصلا، لان احنا كلنا كنا شايفين اتلانتا الموسم اللي فات نازله على الفرق بالسبعات والثمانيات والتسعات وديلو. بعدها بقى شفنا يوفنتوس وتألق موراتا وهو بيجيب جون عشان الماتش اصلا يخلص 1-1 ويتعادل في الدقيقه 12. وماتش ممل جدا وانا ما اتفرجتش عليه اصلا، انا جات لي النتيجه كده وقلت بس اقولها لكم يعني خلاص. المهم بقى نخش على التوب هاي سكورز بتاعت الجوله دي. بس استنوا نروح فاصل ونرجع تاني. جانا بقى بعد الفصل عشان نقول على التوب سكورز بتاعت الجوله ديت. لقينا صلاح وصل للهدف رقم 100 يعني في مسيرته طبعا مع ليفربول. وبرده لقينا اي سي ميلان لاول مره من 25 سنه يبقى كسب اول 4 ماتشات ليه في الدوري. وبرده استون فيلا اللي لسه قايل من شويه ان هي من ساعه 1930 ما كسبتش اول 4 ماتشات ليها في الدوري. وبعدين بقى نبص نشوف ان فوز جوارديولا على الارسنال في الاسبوع ده كان الفوز رقم 500 ليه في مسيرته التدريبيه كلها. يقرع من ساعه ما درب برشلونه بيه. ننهي بقى بالماتشات المحليه بتاعتنا، وهو الاهلي والزمالك. الاهلي هو بيلاعب الوداد وبياخد منه ماتش المغرب وبهدف طبعا قفشه وبهدف علي معلول. وبعدها نروح على ماتش الزمالك نلاقيه كسب بنتيجه 1-0 بس في المغرب بهدف بن شرقي، علشان تكون كده خلصت جولتنا في الاسبوع. طبعا استنوا يعني حلقه تشامبيونز ليج بس الاسبوع الجاي كده نجمع الاسبوعين مع بعض، لان الاسبوع الاولاني كانش فيه ماتشات جامده، هو بس ماتش البي اس جي واليونايتد بس. لا احنا هنستنى الاسبوع اللي بعده يكون فيه ماتشات اتقل كده واسخن.
وبكده نكون وصلنا لاخر حلقه النهارده. ما تنسوش بقى تنزلوا تحت في الكومنتس تقولوا لي رايكم، وتدوسوا لايك لو عجبكم الفيديو، وبعدها بقى تنزلوا في الديسكربشن هتلاقوا صفحنا في فيسبوك وتويتر وانستجرام، وفي لعبه الفانتسي ما تنسوش تعملوا لنا فولو الاشتراكات دي كده. وبعدها بقى نروح فين؟ نروح على هتلاقوا لينك في الديسكربشن للتشانل بتاعت واحد اسمه يوسف ماجد، ده بيقول شعر. هتلاقوا اللينك بتاعه في الديسكربشن وفي اول كومنت خشوا عليه. عايزكم كل اللي هيتفرج على الفيديو يخش يتفرج على الفيديو الاخير بتاعه قايل شعر يلعن ابوكي دنيا. لكنت حسيت وقلت يلعن ابوكي دنيا، يلعن ابوكي دنيا. الشعر تحفه يا جماعه، وهو طبعا من اخراج عشان كده بصورها طبيعي وبديهيه جدا. بس احنا اهم حاجه بقى بعد كل ده في زر كده على الجنب كده بعد ما طبعا ما تعملوا لنا سبسكرايب هتلاقوا زر على الجنب كده اسمه زر الجرس، ما تنسوش تفعلوه لنا. ويلا باي باي. يلا 3 ومن 25 سنه 25 طب بقول لك استنى بجد، سيب العصايه دي. هنطلع بالعصايه؟ لا اقول لك على حاجه هتشهرني؟ هطلعك بجد في الحته دي. ايه رايك؟ نعمل ايه؟ نقول اللي ان هي 25 انت هاجي اقول له صلاح وصل لهدفه، طب انت داخل 25 100 مع ليفربول مع بس ليفربول. تطلع تاني. والسلام عليكم. ليه مساعداني انا؟ بامانه تعالى نعمل حته كده بس يو